تأملات قرآنية. تأملات قرآنية. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. إن المشاهد المتكررة في حياتنا وفي أنفسنا وفي الكائنات من حولنا توحي بما وراءها من نواميس القدرة الإلهية والإبداع المطلق. وحول هذه الآية يقول المفسرون: تأمل هذا الطير وهو يصف جناحيه ويفردهما ثم يقبضهما ويضمهما، وهو في الحالين يظل في الهواء يسبح فيه في يسر وسهولة. لقد وهب الخالق سبحانه الطيور عددا من الصفات الشكلية والتشريحية من أجل تمكينها من الطيران، مثل الشكل الخارجي الانسيابي للجسم حتى يسهل اختراقه لطبقة الهواء، وكذلك الجناحان المدعومان بعظام الطرفين الأماميين والمشدودان إلى الجسم بمفاصل تسهل حركتهما، وبعدد من الأربطة والأوتار القوية، والمغطيان بالريش بكثافة ملحوظة، مما يزيد من مساحة جسم الطائر دون زيادة ملحوظة في وزنه. إن الإعجاز في خلق الطيور يدل على قدرة الباري عز وجل لهذه المخلوقات الضعيفة. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. تأملات قرآنية. تأملات قرآنية.